في العراق، حتى العشائر في الجنوب هي تحترم السبهان وتحب السبهان وتؤازر السبهان وتحترم مواقف ثامر السبهان، لأن ثامر السبهان السفير الوحيد في العراق الذي أثبت جدارة، وكأنما في العراق لا يوجد سفير لأي دولة، فقط للسعودية، لأنه وحده هو الأسد الذي صوته هادر في الدفاع عن كل أطياف الشعب العراقي بدون استثناء، من زاخو إلى الفاو، يدافع عن كل الشعب العراقي وعن كل طائفة في العراق، لا يمثل السنة فقط ولا يدافع عن السنة فقط، يدافع عن السنة والشيعة وكل أطياف الشعب العراقي، ويحرص على وحدة العراق. ولكن إيران تعودت في العراق على أي سفير أو مسؤول يعمل في العراق ينبطح أمام جرائمها وأمام تدخلاتها في الشأن العراقي والشأن العربي. ولأن ثامر السبهان سفير العروبة وسفير السعودية أثبت جدارة في مواقفه المشرفة تجاه مسألة العراق وعروبة العراق وإعادة العراق إلى حضنها العربي، إيران خططت لاغتياله عبر ميليشياتها المجرمة في العراق، ولكن لم تنجح في ذلك، لأن الرجل الله هو من حفظه، لأنه رجل شهم وغيور على الأمة وعلى الإسلام وعلى العروبة. وبعد أن مخططاتهم فشلت في النيل من سفير العروبة، القرار جاء من إيران إلى الحكومة العراقية، القرار جاء من إيران إلى الحكومة العراقية لاستبدال السبهان. ولكن أطمئن عشائرنا في العراق، السعودية ليس فيها إلا الأسود، حتى لو الحكومة السعودية استبدلت ثامر السبهان بسفير آخر في العراق فستبدله بأسد، لأن السعودية كلها أسود، ليس فيها من أمثال هؤلاء الذين ينبطحون في المنطقة الخضراء في العراق ويبيعون العراق للفرس لأجل عيون خامنة الشيطان. السعودية كلها أبطال، من ملك الحزم ونازلا كلها أسود.